تمسك الجزائر بعقيدتها العسكرية المعادية للمغرب، وهو ما بدا واضحا في التطورات المتسارعة التي تلت تأمين القوات المسلحة الملكية المغربية لمعبر القرقارات بالمنطقة الحدودية، حيث أصبح الجيش الجزائري أكثر توغلا في النزاع بالصحراء المغربية، مؤكدا بذلك أنه الطرف الرئيسي في الصراع. وقد كشف العدد الجديد لمجلة الجيش الجزائري عن التوجهات العامة للنظام الجارة الشرقية بخصوص نزاع الصحراء المغربية، ذلك أن الافتتاحية العامة تؤكد بجلاء أن العداء للرباط يشكل الركيزة الأساسية للجزائر العاصمة، التي تبحث عن مبررات خارجية لتصريف أزمتها الداخلية الخانقة. ومما جاء في الافتتاحية أنه ثبت أنه من الضروري أكثر من أي وقت مضى الاستثمار في قدرة الشعب الجزائري على مواجهة كل المحن والصعاب مهما عظمت، بغية ترسي الجبهة الداخلية وتعزيزها، بما يمكن من إحباط كل المخططات العدائية المفضوحة والتحملات الإعلامية المغرضة التي تحركها دوائر معادية معروفة تريد عبثا استهداف عدد الشعب، ومن وراء ذلك التوجه الوطني الصادق السديد والشجاع الذي تبنته السلطات العليا للبلاد. وتحدثت الافتتاحية عن تأمين معبر القرقارات بالقول إن الوضع الإقليمي المتردي على طول شريط حدودنا وقيام بعض الأطراف مؤخرا بتهديد أمن المنطقة هذه التهديدات، وحتى وإن كانت غير مباشرة، تعنينا وعلينا الاستعداد لمواجهتها، بل يتحتم علينا ذلك كون بلادنا لها التزامات إقليمية يفرضها دورها المحوري، إضافة إلى مبادئها التي لا تحيد عنها والمتمثلة في نصرة كل القضايا العادلة. وتابعت شارحة إن مواجهة هذه المخططات العدائية التي تستهدف بلادنا تستدعي بالضرورة أن يدرك شعبنا حقيقة الأهداف المخفية التي تحاول الجهات المعادية لبلادنا تحقيقها، ومن ثم الالتفاف حول قيادة البلاد لإحباطها. وعلى هذا النحو سيكون بوسع شعبنا إفشالها، كما كان عليه الأمر في كل مرة حاولت في هذه الدوائر المعادية النيل من بلادنا. كما خصص عدد دجنبر من المجلة العسكرية ملف للحديث عن تطورات قضية الصحراء المغربية، حيث ادعى جنرالات الجزائر أن المغرب اعتدى على المجموعات المدنية الصحراوية، في حين هي التي أغلقت المعبر الحدودي لأكثر من 3 أسابيع دون أن يتدخل المغرب الذي تحلى بأقصى درجات ضبط النفس وامتنع عن أي خطوة فورية حتى اتضح للمنتظم الدولي خطورة الأفعال التي تقوم بها جبهة البوليزاريو الانفصالية. وفي المقابل حاولت المجلة العسكرية الإشارة إلى النتائج الإيجابية التي حققها الجيش الوطني الشعبي بخصوص حراك الجزائري، حيث ادعت أنه رافق الشعب لتحقيق مشروعه الوطني، بينما رفض نشطاء الحراك الانتخابات التي أشرف على تنظيمها، وجدد رفضه لمحاولات الجنرالات التدخل في الشأن الداخلي، حيث وصلت إلى درجة توقيف رؤساء بلديات بسبب مواقفهم الشخصية من الانتخابات وحظر مجموعة من المواقع الإلكترونية المنتقدة لسياسات النظام. وفي سياق متصل حاولت الجزائر كسب موقف مؤيد من الاتحاد الإفريقي يساند أطروحة الجبهة، لا سيما بعد عملية تحرير معبر القرقارات، غير أن القرارات التي خرجت بها منظمة الاتحاد الإفريقي تؤكد بالملموس حصرية الأمم المتحدة في النظر إلى هذا النزاع الإقليمي. وفي نفس السياق أكد هشام معتض المحلل المتخصص في العلاقات الدولية أن رهان الجزائر والبوليزاريو على الاتحاد الإفريقي فاشل وبدون تأثيرات حاسمة على المديين المتوسط والبعيد، مبرزا أن هذا الرهان كان إلى حد ما ناجحا في غياب الدبلوماسية المغربية داخل الاتحاد الإفريقي. وأوضح معتض في تصريح أن رجوع المملكة المغربية إلى الاتحاد الإفريقي وضع رهان الجزائر والبوليزاريو على المحك، وجعل من هذه الورقة التي استعملتها الجزائر في غياب المغرب تكتيكا متجاوزا وأسلوب ضغط دبلوماسي فقد محتواه السياسي ومصداقيته الشرعية. وأكد المحلل المتخصص في العلاقات الدولية أن هنالك عملا كبيرا ما زال ينتظر الدبلوماسية المغربية لتصحيح بعض المغالطات حول الصحراء والتي روجتها الجزائر واستهلكتها المكونات الإفريقية، خاصة تلك التي ليس لها مشترك تاريخي مع ساكنة الصحراء وامتدادات وتماس جغرافي مع منطقة الصحراء أو معاملات إنسانية مع منطقة أهل الجنوب الغربي.
وقال المتحدث ذاته بأن التحولات الجيوستراتيجية والسياسية على المستويين الإقليمي والقاري والدولي أكدت مبدأ حصرية معالجة ملف الصحراء في يد الأمم المتحدة، مبرزا أن المنظمة الدولي يلح على ضرورة التقيد بإبقاء ملف النزاع الصحراء حصريا من اختصاصات مجلس الأمن، فطبيعة النزاع وجوهر حله سياسيا وقانونيا ودبلوماسيا رهين بعدالة مأسسته التاريخية. ما كان متوقعا جعل إسماعيل شرقي مرة أخرى الدبلوماسية الجزائرية أضحوكة عندما أصر على جعل قضية الصحراء موضوعا مهما خلال قمة الاتحاد الإفريقي، لكن الظهور الأخير له كرئيس لجنة السلم والأمن سيبقى مسجلا في ذاكرة الخزي للجزائر. إسكات إسماعيل شرقي هذا إذا لم تغير القمة الاستثنائية التي عقدها الاتحاد الإفريقي التي كان موضوعها إسكات البنادق في إفريقيا، شعارها كانت الساعات العشر التي استمرت فيها أشغال هذه القمة عن طريق تقنية الفيديو والتي جمعت رؤساء دول وحكومات البلدان الأعضاء مرهقة للغاية، فقد كان يتعين عليهم تحمل 3 تدخلات طويلة لرئيس لجنة السلم والأمن التابع للاتحاد الإفريقي. خلال تدخلاته كانت هناك كلمة واحدة تتردد على لسان هذا القمام كما يطلق عليه في أروقة الاتحاد الإفريقي، وهي الصحراء المغربية، وهو موضوع لم يكن مع ذلك مدرجا ضمن وثائق هذه القمة. خلال فترة ولايته المزدوجة قام السفير السابق للجزائر المعتمد بموسكو بمناورات وضيعة وبئيسة لا تليق بدبلوماسي من أجل أن يضمن وثائق الاتحاد الإفريقي مقاطع معادية للمغرب، وقد ضاعف إسماعيل شرقي من جهوده خلال الشهر الماضي، خاصة أنه كان مسؤولا بصفته رئيس المجلس السلم والأمن عن إعداد وتقديم مسودات النصوص لهذه القمة. منذ المسودة الأولى سعى الجزائري إلى وضع قضية الصحراء في قلب النقاش، واضطر رئيس مفوضية الاتحاد الإفريقي موسى فقي محمد وعدد من مسؤولين في المنظمة إلى إرجاعه إلى جادة الصواب، سواء خلال اجتماعات الممثلين الدائمين أو اللجنة التنفيذية لوزراء الخارجية، من خلال القيام بجميع أشكال الجرائم الدبلوماسية الممكنة. واصل إسماعيل شرقي نفث سمومه وكراهيته في خطابه ضد المغرب على الرغم من كل الصفعات التي تلقاها خلال مختلف مراحل الاستعداد للقمة. ويوم الأحد فقط 6 دجنبر أمام كاميرات ورؤساء الدول والحكومات حاول المفوض إسماعيل شرقي المنتهية ولايته القيام مرة أخرى بمناوراته، فهو لم يلتزم بمسودات النصوص التي تمت مناقشتها والمصادقة عليها، لكنه أعاد موضوع الصحراء إلى طاولة النقاش في انتهاك آخر للأعراف الدبلوماسية. فقد تحدث إسماعيل شرقي مرتين، بل إنه سمح لنفسه بتقديم تعديلات مما أثار دهشة القادة الأفارقة وخاصة الرئيس الحالي للاتحاد الإفريقي الجنوب إفريقي سيريل رامافوزا، بل حتى الرؤساء الهرميين للدبلوماسي الجزائري لم يجرؤوا على مثل هذه الإساءة لآليات عمل المنظمة الإفريقية. لكن من الواضح أن رئيس الوزراء عبد العزيز جراد لم يكن لديه وقت ليقول 3 جمل قبل أن ينقطع اتصاله مع رؤسائه في الجزائر العاصمة، كما أن وزير خارجيتها صبري بوقادوم كان أكثر حظا مع الانترنت الجزائري الذي يحتل صبيبه بالمناسبة الرتبة 173 من أصل 176 في العالم، مقارنة بمداخلته السابقة عبر تقنية الفيديو يوم الأربعاء 2 دجنبر 2020. غير أنه خلال المناقشات تبين أن الكتلة التي تدعم الجزائر لم تكن في الواقع موحدة من بين المتحدثين في مجموعة إفريقيا الجنوبية، وهي مجموعة معروفة بأنها من أكثر المجموعات عداء للمغرب. لم يلتزم الأعضاء البارزون فيها مثل زامبيا ومالاوي بالأطروحات الجزائرية القديمة التي تتحدث عن إنهاء الاستعمار أو تنظيم استفتاء في الصحراء. إنه مثال رائع آخر عن عزلة الجزائر على الساحة القارية. وهكذا كانت مناورات إسماعيل شرقي غير مجدية. في نهاية المطاف فقد اختارت جميع هيئات الاتحاد الإفريقي النهج القانوني والشرعي في التعامل مع قضية الصحراء. فقد أشار موسى فقي محمد إلى القرار رقم 693 الذي اتخذته قمة نواكشوط عام 2018، ودعا إلى إعادة تفعيل آلية ترويكا لدعم جهود الأمم المتحدة، وهي الإطار الحصري لإيجاد حل لهذا الصراع الإقليمي المفتعل حول الصحراء المغربية.
هذا الموقف الذي يؤكد روح وقيم القمة الحادية والثلاثون للاتحاد الإفريقي تمت الموافقة عليه من قبل سيريل رامافوزا وتبنته القمة، وبالتالي إفشال المحاولات الخبيثة التي قامت بها الدبلوماسية الجزائرية من أجل أن تصبح قضية الصحراء من اختصاص الاتحاد الإفريقي. وقد أظهرت المناورات التي قادها علانية إسماعيل شرقي أنه لا يهم للنظام الجزائري إلا الدفاع عن أجندته الخاصة على حساب المصالح المشتركة للاتحاد الإفريقي والبروتوكولات والأعراف الدبلوماسية المعمول بها داخل هذه المنظمة.